هوى وما بي علم نشمه كفران. اللي يريد يفسر يفسر على كيفه. اذا العرعور واعد ربعه بقصور كان قابل علي يحطنا بصريفه. نعم ما احب عمر، نعم ما احب عمر، نعم ما احب عمر. لا تقل لي ما يجوز، انا بكيفي احب اللي احبه، ولكن عيب ازعل سني فد يوم. علي ما سب عمر حتى انا سبه. نعم ما احب عمر، لا تقل لي ما يجوز، انا بكيفي احب اللي احبه، ولكن عيب ازعل سني فد يوم. علي ما سب عمر حتى انا سبه. اخوي السني هيك المرجع يقول، واخوي من العشيرة شلون اذبه؟ علي يريدك تسولف بالحشي الزين، البيت المو مهذب انت هذبه. علي شاعر قبل معناها ذواق، بيت البيف الشاير ما يعجبه. على الطلاب بالزيلات يشرطون، على الطلاب بالزيلات يشرطون، ولدنا اخلاقهم زيهن موحد. على الطلاب بالزيلات يشرطون، ولدنا اخلاقهم زيهن موحد. واحد قلوبكم متفلسف النوب، واحدكم ضميره وداخل اسود، اللي يدبر كروته بشلة الحال تأمره بيابخت وتقيده بحد. اللي يدبر كروته بشلة الحال تأمره بيابخت وتقيده بحد. عذركم عود تردون المساواة، مساواة البشر بس عند محمد. سنة وابن الفقير بنفس الهدوم، وولدكم قوتهم ما نعرف ايش قد، وبعضهم لو طلب زي والده يجيب اليتامى شلون اذا ما عندهم احد. ومثل ما نفذوا امرك جيب رحلات، بعضهم لو طلب زي والده يجيب اليتامى شلون اذا ما عندهم احد. ومثل ما نفذوا امرك جيب رحلات، النفس ما يطلع من الزحمة يرد، مراوح ماكو عندهم من يجي الصيف، وبارد مكتبك يا قلبك ابرد. مراوح ماكو عندهم من يجي الصيف، وبارد مكتبك يا قلبك ابرد. تفصلون اللي يغيب ويشتغل كان، وقباح البرلمان تغيب شقد. خذوا الاكراد حقنا وقلنا خوان، ظهر اللي ينكسر بالخوه ينشد. وعلى الصار بحلبشه البصرة يبكون، ايش عجب الامثال طارق صرتم البد. كفر بخت طحتوا بشعب ثلثين خرسان، بخت طحتوا بشعب ثلثين خرسان، بين السددانه وبين الارمد. جبن عدنا جبن عدنا ونصيح اولاد شعلان، يا شعلان يرضى بذله هالقد. قبل عدنا الذبايح كلش رخاص، بحيث على السعر ما نسأل ايش قد، ولكن من جيتوا تحسن السوق، رخص دم الشعب والشات يصعد. ولكن من جيتوا تحسن السوق، رخص دم الشعب والشات يصعد. سعادة بجنة أرفض رايد النار، واريد من الله أكون أصبح مخلد. أتعذب ولكن قلبي يرتاح إذا أشوف السياسي قبالي يجلد. ما خاف من اسولف من الخوف، سيف الجوع ياما برقبة انحد. يجينا الجوع والبد لا الاقيه، وطلع ام الجهال تقول له ما حد. بلكت يستحمني يشوفها يروح، واحس باب الكرامة بوجهي ينسد. جهالي الماي حارت شربه بالصيف، وعلى فلوس الثلج من فشل تجمد. كفر طحنا ببطن تاريخه بس موت، وبعد بالموت بشر الجاي نزود. العراق والحشد الشعبي، لا مو يا عرب ابد ابد ما تلوي كف جفوف الايام. الشماته بهاي خل تقطع رجاها، الشمس لو ما تسير تقعد وياي، وعلمنا اختار عنها اقطع ضواها. الغيمه اللي ما تجيني من اعطش فياي، اذا بت ماي خل تبقى بسماها. يكون اقطع نسلها واحرق الماي، ومن البيزود خلي يفزع وراها. الف روح ببرد بل ارتجف يوم، نشر ما اشوف بيكم رجفاها. انا اختار الغزالة تدخل البال، واود امثالكم ترك.